نصائح مهمة وبسيطة للتخلص من الشخير. واحد، استخدام البخاخات الملحية لأنها تحسن من التنفس وتفتح مجرى الهواء، وخاصة للأشخاص الذين يعانون من الحساسية. وشرائط الأنف يمكن أن تعطي نفس المفعول أيضا. ويمكن للنوم أيضا على أحد الجانبين أن يخفف الشخير، لأن النوم على الظهر يزيد احتمالية الشخير بسبب ارتخاء الفك واللسان. وهنالك تمرين قديم يعمل على تقوية عضلات الحنك الرخو، وهو النفخ في صدفة المحار. ويمكن للغناء أيضا أن يقوي عضلات الحنك، مما يؤدي إلى إبقاء مجرى التنفس مفتوحا. وبالنهاية لا تنسى المتابعة، لأن الوعي الصحي قد ينقذ حياة.